صباح النور الغزالات صحباتي الفنات، وكنرحب بكم وكنرحب بالناس الجداد اللي دخلوا عندي. كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا، الدار داركم، مرحبا بكم في كل وقت. واليوم ان شاء الله كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا رب. اليوم ان شاء الله غنبدا معكم الفيديو ديالي من الفجر، يعني ملي نط نصلي صلاة الفجر، وغادي نشارك معكم جميع التفاصيل. انا هنا نط وصليت الفجر، الله يتقبل ليا والجميع. وهنا القران عزيز عليا الصراحة، كنشد عزيز عليا هاد الطريقة اللي كندير، كنشدو وكنحطو على صدري الصراحة، كنخليه قريب لصدري بزاف وكنضغط عليه، كنحس بواحد الراحة ما نقولش لكم. انا كنشارك معكم داكشي اللي كندير ملي كنحطو على صدري وكنضغط، يعني كنحس بواحد راحة البال، ولا ما فهمتش كيفاش غنشرحها لكم والله العظيم. كنتمنى كل وحده تكون في هاد يعني في هاد الحالة هادي. الصلاة والقران راه شي حاجة يعني كبيرة بزاف. يعني صليت صلاتي وكما قلت لكم قريت القران، سورة البقرة، كتقراو الجزء اللي تقدروا عليه، المهم هو كتقراوه. وكنتمنى الجميع كاع اللي ما كتصليش الله يهديها ويرد بيها وتولي حتى هي تصلي غير شوية بشوية، حتى كاين اللي غير كتعجز، كاين اللي راه كلشي الواحد كيخاف، ولكن غير الوحدة غير تزعمي ويكون ايمانك قوي راك غادي تتبعي وتطبقي. صافي هنا كما شفتوا صليت وقريت القران وجيت درت ليا واحد الفطور اللي في كله طاقة ايجابية. درت شوفان ودرت عليه ريبي ودرت عليه اوريو، حكيتو عليه كيجي بنين ما نقولش لكم، ولكن البنه اكثر هي ديروا معاه الريب. الريب ماشي في بلاصة ريبي، انا هنا ما عنديش الريب دابا، درت ريبي في بلاصتو، عرفتي ما نقولش لكم كيجي بنين. ايوا هنا صافي انايا وجدت هنا الطويجين، درت ليه العطريه، كاينه شي وحده ما تعرفش العطريه ديال الطاجين مع الدجاج، وحكيت الثومه، قطعت البصله القزبر ومعدنوس كما شفتوا، وكيتقلى اللحم. ملي تقلى درت خيزو هو الاول كما كيبان لكم في الصورة. صافي هنا غنستف عليه بطاطا، كنستفها بهذا الشكل هذا. كنتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو، وما تنسونيش من اللايك والاشتراك، واللي ما مشتركش تشترك وتضغط على الجرس باش دائما توصل بالجديد. وكنقول لكم كنبغيكم كاملين وكنشكركم على التعاليق ديالكم، وكنتمنى التوفيق للجميع، واللي كتمنى شي حاجة الله يحققها ليها. وهذا ما نقول. هنا الطاجين ديالي ساليته، وهذا هو الشكل ديالو من بعد ما طاب. صافي وغادي نسد عليه، وغادي نسد نغلق الغلاقه زعما، اما هو راه طاب. صافي وخرجت تقديت كاع الخضرة اللي خاصاني. هنا تقديت عندي الدنجال، غادي نزقب الخضرة في الثلاجة اللي تغسل نغسلها. انا الخضرة ما كنحيدهاش من البلاستيكات كما كتشوفوا، حقيتاش ملي كنحيدها كنصيب الخضرة الواس كما كنقولوا كترخى وكتخسر، اما في الميكات راه كتبقى مزيانه. يعني كندير لها بحال هكا، كنخليها بالبلاستيكات ديالهم وكنردهم في الثلاجة، هي كتعطي شكل زوين ملي كتسوسيها من البلاستيكه، ولكن راه كتخسر لك الخضرة. من الاحسن تبقى بالبلاستيكه ديالها، الا البطاطا والبصله دوك راه معروفين. صافي هنايا خيزو والصفرجل غنديرهم في شبكة وحده، حقيت جبت غير كيلو كيلو. وهنايا عندي بطاطا الحلوة غادي نحطها حتى تغسل، وهذه الفلفله الحارة باغا حتى نرقدها حتى هي، جبت نص كيلو. وعندي بطاطا العادية حتى هي فيها التراب حتى تغسل، والقرعه الحمراء على حسب نهار كسكسو ان شاء الله نهار الجمعة. هذيك ما نديرش في البلاستيكه باش تبقى مهويه ما تخمج ما والو. والليمون كما شفتوا حتى هو نديرو في الشبكة. وعندي القزبر ومعدنوس ومطيشه حتى هي غادي نديرها في السوبيره، وغادي ندير معاها داك سميتو الشفرجل، داك الشيفرون حيت كيجي مع البيض. ما ديوش عليا رانا مقلوب والله العظيم الا ضارني راسي كنصور معكم هذا الفيديو غير بزاف الصراحة، ولكن حيتاش قضية الشغل علاش اللي ما غنصورش معكم، غير ما ديوش على القلب ديالي. صافي درت هذاك الشيفرون، حيدت ليه داك الجدر ديالو خليته حتى هو كيجي في المرقه، كيجي في يعني في الطاجين، المرقه طاجين كيجي مع البيض وهذا كتقليه كيجي زوين. وهنا عندي البصله حتى نديرها في شبكة حتى هي. صافي دابا غادي ندير الخضرة في الثلاجة. صافي هنا انا فرغت البصله في بلاصتها ودرت النعناع في واحد السبيره. هاد الخس كان شيط عندي، كان باقي عندي في الثلاجة، حيدته باش نحيد له دوك الجناب كما كتشوفوا، كاع دوك الورقات اللي في الجناب غادي نحيدهم. انا ما جبتش الخس اليوم على حسب عارفه بالله باقي عندي. صافي حتى هو غادي نديرو في الثلاجة، هو النعناع. النعناع راه نقيتو هو والشيبه، كنديرهم في السوبيره بحال هكا كيبقاو زوينين. صافي غادي دابا نجمع داك الزبل كله ديال الخضرة، وراكم عارفين الزبولات اللي كتجمع مع الخضرة. وغادي نغسل هذيك البطاطا كيكون فيها التراب. انا direct طلقت على الروبيني، ما درتها لا في البانيو ولا في حتى حاجة باش نغسلها مزيان، حيت البانيو كيبقى شاد التراب، خاص تبقاي تعاودي وتشلي وتعاودي وتشلي. كنفضل نعرضها direct الروبيني باش كلشي داكشي كيمشي من الاحسن. تجيب شي شبكة باش تسقطر فيها البطاطا، حيت هذيك اللي كديريها في البانيو كتغسليها ملي كتصفى كتلقاي التراب نازل في الشبكة، وهذا اللي بحال هكا كتغسل مزيان الصراحة، direct كتشلل البطاطا مزيان. ايوا صافي اختي انا ساليت دابا الخضرة كاملة، بقات ليا غادي نرقد واحد الفلفله، غنجبد ليها حتى هي شي بانيو نغسلها. صراحة الفلفله الحارة كتعجبني الصراحة، كتعجب حتى راجلي، كناكلوها انا دائما كنجيبها، يعني كناكلو كيعجبنا الحرور. اكثرية ما كنستعملش الهريسه، هاد الفلفله بحال هكا في الطاجين في الكوكوط فاش ما درت يعني في كسكسو دائما ندير وحده جوج. صافي هنا غادي نسقطرها وغادي نرقدها حتى المرقده كتجي زوينة. غادي دابا نحط ليها واحد البقرج ديال الماء يطيب. صافي غادي نديرها في هادي ديال الزيتون. انا حتى الغدا واحد الواحد كناخذ من عنده، هادو كانوا عندي ثلاثة، والحده طاحت ليا وحده عامرة وفيها الزعتر، وحده طاحت ليا من فوق البوطاجي تهرسات، وبقات عندي غير هادي درت فيها الزيتون، ولكن دابا فرغتها من الزيتون غنرقد فيها الحار حتى الغدا ان شاء الله، حيت اليوم الحد ما كيكونش حال. ونجيب منهم ان شاء الله، ندير فيها وحده، نجيب جوجات، وحده ندير فيها الزيتون وحده الحامض. كيجي حتى الشكل ديالهم كيجي زوين وكيهزوا، كيجيو زوينين الشكل ديالهم. والثمن ديالهم دايرين 360 باش خديتهم، 360 هما، حيت ماشي بلاستيك، داك البلاستيك ديالهم بحال الشكل ديال الدجاج، قاصحين، يعني الا طاحت كتهرس. صافي، هنايا انا درت الخل بحسب واحد 4 المعالق بحال هكاك، وداك نص حامضه، ما درتش الحامض حيت دايرة الخل. صافي، وغادي نزيد الماء طيب، غنجيب الملح حتى هي نسيتها، كندير شوية ديال الملح. صافي، وغادي ندير عليه الماء طيب. وغادي ندير ليها السلوفان باش ما كتنفسش، كتزمت عليها، حيت الغلاقه واخا هكاك غادي غيبقى تنفس. صافي، وكندير عليها الغلاقه وكنخليها بحال هكا حتى كترقاد الفلفله. شوفوا الصراحة جا الشكل ديالهم زوين، حتى نجيب الزيتون حتى هو والحامض، راه كيجي الشكل ديالهم زوين. هنا شاطوا لي هاد الحبات ديال الحار ديال الفلفله، غادي نديرهم في الثلاجة حتى نديرهم بحال هكاك في الطويجين بحال هكاك. صافي، هنا غادي ناخذ بطاطا الحلوة غنديرها في الجنب ديال البصله. وبطاطا العادية غنخليها في الشبكة بحال هكاك. وصافي، هنايا القزبر ومعدنوس انا راه نقيتهم، ودابا غادي نغسلهم مزيان وغنخليهم يتسقطروا حتى الغد ان شاء الله، حتى كينشفوا مزيان، ما نشفهم ما والو، يصبحوا ناشفين. وعاد باش نطحنهم، حقيتاش ملي كديريهم لهم هاد الطريقة هادي كيجيوك ساهلين ملي كتبغي تستعمليه. الا درتيه فازك كيدير الثلج وكيتجمد، كيجي صعيب شوية فاش كتبغي تحيدي طيبي بيه. وهاد الطريقة زوينة بزاف الصراحة. الا وصلتي اختي الفيديو حتى لهنايا، هبطي ديري واحد البصيمه وديري واحد ال commentaire زوين، ولا ما مشتركة اشتركي وضغطي على الجرس باش دائما توصلي بالجديد. وكنتمنى لكم التوفيق كاملين، والله يحقق لكم كل ما كتمناو في حياتكم. ونتلاقى معكم في الفيديو الماجي ان شاء الله. والسلام عليكم.